Visit the Morocco. First of all, I visit Morocco. It's the first time in Rabat. I watch Real Madrid and Ahli. Because the Real Madrid won 1-0. Ahli is the beautiful team, good team, and the power. Yeah, and Real Madrid is good. Yeah. I love this. The Moroccan people is the beautiful man. Yeah. The Ahli people is beautiful and welcome the Morocco. Morocco is beautiful and you know what it is. Yeah. Okay. It's the fire. Yeah. It's the fire. It's the good enjoy in the play. Yeah. I love Morocco. I love Morocco and welcome the people Real Madrid. Yeah. I'm in the UK, England. England. السلام عليكم. اليوم جيت نشجع الاهلي حيت انا برصاوي وجاي ان شاء الله نقوص وانا حاسس باللي غيخسروها. يعقلوا على هضرتي، 2-1. ديما ريال، ديما ريال. خوتنا، خوتنا مصر، خوتنا شوعوا مصر اما الصبليون. توقع ديال 2-1 الاهلي. تحية، تفضل. السلام عليكم، تحية للجميع. تنشكروا هذه الجماهير الغفيره اللي حاضره، وكنعتذروا لاخواننا المصريين لان كما شفتوا الاغلبية ديال المغاربة غيشجعوا ريال مدريد بحكم القرب ديالنا من اسبانيا، وكان كنتمناو التوفيق للفريق ريال مدريد وان شاء الله الفوز لريال مدريد. النتيجة ان شاء الله 3-0 ريال مدريد. شكرا. حنايا راه مع المصريين اليوم، ولكن راه مدريد كاينه، حنا اللي ربح فيهم هو هذاك. تنعطيو تحية للاهلي، تحية لريال مدريد، وراه ريال مدريد جابنا من مراكش اخويا، من مراكش جابنا ريال مدريد. الله يسر للجميع، وبغينا الاهلي تربح واخا حنا رياليين. التوقعات ديالنا غادي تربح الريال 4-0. شكرا اخويا، شكرا المنبر. كمغاربه انا ماشي مدريدي ولا اسبانيولي ولا عايش في اوروبا. انا مشيت لمصر، مشيت القاهره، مشيت اسكندريه، مشيت رام الله، مشيت يعني المصريين كيحبوا المغاربة بزاف، يعني خصنا نشجعوهم. تحياتي. تحياتنا للمصريين خوتنا. توقعات؟ توقعات ان شاء الله كنتمنى من الاهلي يربحوا لي الريال بشي 2-0. شكرا.